السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد معايا. اليوم غادي نقدم لكم واحد الطريقة نتاع اللحم اللي كتجي رائعة وبنينه بزاف، وكذلك تقدموها مع خضر اللي كيجيو بنانين بزاف وكيجيو لذاذين. ندوزو دابا المقادير وطريقه ديال التحضير. غادي نحتاجو هنا اللحم. انا عندي هاد الطروفه نتاع الرقبة، تقدروا ديروا البنات اي طروفه عندكم، كاع كيجيو زوينين. غادي ندير شوية ديال الزيت في الكوكوط، وغادي ندير كذلك الزبدة. هنايا عندي واحد قيمة واحد جوج معالق كبار نتاع الزبدة اللي غادي نديرها فوق اللحم، وغادي نخليها حتى تذوب، وغادي نشحر فيها هذاك اللحم بحال هكا. ومن بعد غادي نزيد شوية ديال الملحة. راه كديروا مكونات بسيطة، ما كديروا لا قوام لا والو، وكيجي ما كديروش التوابل وكيجي رائع، كيجي بنين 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 بزاف. غادي نحتاج هنا الثومه بودره. الا ما عندكمش البنات الثومه بودره ديروا الثومه طرية من الاحسن. انا عندي هنا الثومه بودره، وكذلك غادي نزيد الكمون. صافي، هادو هما التوابل اللي غادي نحتاجهم في الوصفة كاملة، وتشوفوا كيفاش كيجي اللحم، البنه اللي كتجي فيه كتجي رائعة. صافي غادي نحرك كلشي، وغادي ندير واحد الكاس نتاع الماء، وغادي نسد على اللحم ديالي. من بعد ما غادي تصفر الكوكوط غادي نقص عليه، نديرو على نار اللي هادية، وغادي نحسب ليه نص ساعة. غنسد عليه وغنحسب ليه نص ساعة. من بعد ما طاب ليا اللحم البنات غادي نحيدو على جانب بحال هكا، وغادي نجيب خيزو الجزر اللي قطعته بهذا الشكل هذا، قطع اللي يكونوا صغيرة البنات. غادي نحاول هذاك اللحم نديرو من الفوق هكا باش نلقى فين ندير الخضر ديالي. دابا اللحم راه طايب على طايب، حيت درت له نص ساعة تاع الطياب، وعندي الركبة في ساعة كطيب. وغادي نزيد البطاطس هي اللي قطعتها بهذا الحجم هذا، قطع صغيرة. وغادي نزيد كذلك البنات لوبيا شعره اللي كيجيو رائعين في هذه الوصفة البنات. انا متاكدة غتحماقوا تحماقوا على هاد الطريقة هذه. بعد غادي نزيد فوقهم شي ديال الملحة، شوية ديال الثومه بودره كذلك، وغادي نزيد لهم شوية الكمون. غادي ناخذ شوية من داك الرواء اللي طا فيه اللحم، وغادي نديرو شوية فوق الخضر باش هكا يجيو بنينه بداك المذاق تاع اللحم. وغادي ندير شوية ديال الزبدة هكا من الفوق، وغادي نسد على الكوكوط، وغادي نحسب ليها ربع ساعة. من بعد ما طابوا ليا الخضر ديالي اللي غادي يجيو بهذا الشكل هذا، ما تزيدوا لا ما لا والو، حيت الخضر اصلا غتطلق الماء. وكان عندي شوية ديال البلول من اللحم، ويكون هذا هو الطبق ديالي اللي كيجي رائع وكيجي بنين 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 بزاف البنات. واحد البنه كتجي فيه كتجي كتحمق، انا متاكدة غادي يعجبكم. تقدروا ديروها حتى للضياف ديالكم. كان لا بغيتوش ديروا المرقه ولا ديروا هاد الطريقة هذه اللي كتكال هكا ناشفة، والخضر كيجيو ناشفين، كتجي بنينه بزاف البنات. نتمنى تعجبكم الوصفة نتاع اليوم. الى عجبتكم ما تنساوش تشجعوني باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الجميلة، والى فيديو قادم ان شاء الله.